بابا، في وحده برا بدها ساحر وقلت لها انه بابا ساحر. الله لا يوفقك، انا ساحر؟ ايه بس رح تدفع لنا 10000. هلا صح انه انا مالي ساحر بس بفهم بالسحر، فوتيها لبين ما انا واختك نجهز الجو بسرعة. تعالي يا ابنتي واجلسي هنا. بابا شو بدنا نحكي؟ انا شو بحكي بتردوا وراي، وانتي فهمتي؟ ايه بابا فهمت. اعطينا ال 10000 مشان نبلش بالطقوس. تفضل عمو. ممكن بس اشوف صورته؟ هيدا هو. شامي؟ شامي؟ ولك شبكن؟ إيه مو يكون شامي، يكون حلبي بجيبه. جاهزين؟ يلا. هي هي دبا دي اخذوا حية ولا مي. هي هي دبا دي اخذوا ميت ولا هر هر يا قدر، ناخذه ولا ننتحر. هر هر يا قدر، ناخذه ولا ننتحر. بط بط بطني جاب لي الخاتم وخاطبني. بط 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 بطني جاب لي الخاتم وخاطبني. وهيك خلصنا يا بنتي، ان شاء الله يومين بكون عندك. ماشي ماشي عمو، شكرا. يا نصابين يا حرامية، هاتوا ال 10000، انتوا ما بتخجلوا على حالكم؟ احنا بنخجل على حالنا؟ ولك انت ما بتخجلي على حالك من اجيتي لعنا وطلبتي الشامي. نقلي من هون.